نصيحة: إذا ما خبروك لا تسأل، وإذا ما عزموك لا تروح، وإذا طلبت شيء اطلبه مرة، وإذا كنت محتاج كتير ممكن مرة تانية وبس، وإذا اتصلت وما ردوا عليك لا تتصل مرة تانية، رقمك مبين عندهم. نصيحة: لا تسأل حد عن مكانتك عندهم، لا تنق، لا تعاتب كتير، لا تلاحق، لأنه بكل بساطة المهتم بأمرك ما رح يخليك تعمل كل اللي قلت لك لا تعمل.